شيك شيك مرزوقة تعالي جنبي، شيك شيك مرزوقة تعالي جنبي. الله، حلوة قوي أغنية الشكشوكة دي، قول كده تاني. شكشوكة مين؟ اسمها مرزوقة، ده تراث يا هانم، تراث. معذورة يا سيدي، دي بالعافية حافظة رمضان جانا. شم ريحة ترياقة وريحة تلقيح في الكلام، بس برضو شم ريحة شكشوكة. شيك شيك شكشوكة تعالي جنبي، شيك شيك شكشوكة تعالي جنبي. عملنا يا أسر شكشوكة بقى. عشان أحضر شكشوكة الفول هحتاج أشوح البصل مع زيت الزيتون. هضيف الطماطم المفرومة، وهضيف عليها فصوص من الثوم المهروس. هضيف صلصة الطماطم وهقلبهم واسيبهم يتسبكوا على النار. بعد ما تتشوح الخلطة دي بنضيف الفول، وهنبهر المزيج ده بالبهارات. هحتاج الأول بابريكا، هضيف لها رشة من الكمون، شوية فلفل أسود، وأخيرا معلقة صغيرة من الملح. هنزل على الشكشوكة بشوية عصير ليمون، شوية بقدونس، وطبعا الشكشوكة من غير بصل أخضر ما تبقاش شكشوكة. هقلبهم كويس قوي مع بعض، وهجيب البيض أكسره على الشكشوكة. ممكن نسوي الشكشوكة على النار على الهادي قوي، أو ممكن ندخلها الفرن تستوي برضو. الاتنين بيوصلوا لنفس النتيجة.